لوين بتقولي خدوني؟ عالشام خدوني واحبابي. يا عمي نحن ما بدنا نبكيك. يا شو قصتي؟ عالشام. شو بتعني لك الشام؟ كل شيء، ذكريات بيت ستي، ذكريات الطفولة، ذكريات العيلة، ذكريات الحارة، حارة ركن الدين بأهلها، بناسها، بطيبة قلبهم، بيت ستي، البطيخة، النافورة، حنيتها، ريحتها. صحيح. عالشام خدوني حبيبتي. إن شاء الله يا رب بترجعي بتروحي وبتشوفي. وألف تحية لكل مشاهدينا بالشام. أكيد، أكيد. وين ما سوريا. كنتوا عم تتابعونا وبسوريا.